السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم واحد العصير خفيف وسهل في التحضير وبالمكونات اقتصاديه، ونتمنى يعجبكم. زوج المكونات اللي غادي نحتاجو في العصير: كنزو الحكاكان، كنحكو قشره ديال الليمون ديال الفوق، وبعد ما سالينا التحكيك ديال القشره ديال الحامض كيجي على هذا الشكل. كنضيفو 4 المعالق ديال السكر سنيده في 4 ديال الليمونات والليتر ديال الماء، وكنحكيو داك القشور مزيان، وكنحكو هاد القشور ديال الحامض مع السكر سنيده كنحكو مزيان. كتطلق شي ريحه زوينه، واحد النكهه زوينه. من غادي نزيدو الماء كتطلق واحد النكهه زوينه ديال الحامض، وداك الحامضات غادي نعصروهم نخرجوا السيرو ديالو، وغادي نزيدو على هاد القشور وليتر ديال الماء وحتى كيولي على هاد الشكل. ودابا نزيدو الماء ونحركو مزيان داك الشيء، ليتر ديال الماء نحركوه كيدوب لنا داك السكر سنيده. دابا غادي نعصرو داك الحامض اللي حكينا له القشور، وبعد ما ساليت داك الحامض كنحرك داك السكر وداك القشور، كنخوي عليه داك العصير كيتبدل اللون ديالو، كيجي على هاد الشكل، وداك الريحه كتطلع ديال الحامض زوينه. ودابا نديروه في الثلاجه 3 د السوايع يطلق فيه داك القشور ديال الحامض باش يجي زوين، وكندوزو نصفيوه. وهذا هو العصير ديالنا، كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين في الصيف. وكنزينوه بالشرائح ديال الحامض والنعناع. وانتم الا بغيتو تزيدوا فيها مربع ديال الثلج، انا ما عنديش دابا متوفر. ونتمنى يعجبكم، ينال بالاعجاب ديالكم، وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يطلع لكم الجديد، وديروا اللايك
ونتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم، الى الفيديو الجاي ان شاء الله.